دي واضحه صح؟ طيب ثاني عندنا الاوتلاينز بتاع شنو؟ بتاع السوس مصل. تمام؟ السوس مصل ظاهر؟ السوس مصل اللي في الرايت سايد ما ظاهر. هنا اوضح لكم الحاجات دي كلها، الرايت كدني والليفت كدني والسوس مصل وبعض الاير باول اير. هنا طبعا خش في الاناتومي بتاع البونز بصوره اكتر. زي ما قلنا اليوريتر الاريا بتاعته بتعاين له شنو في الترانسفيرس بروسيسز از ذيس ريجن، بتعاين لليوريتر زي ما متوقع يستوي في اليوريتر. هنا بيطلع بره شويه وبيجي للكورس بتاع اليوريتر بهذه الطريقه. تمام؟ طيب في البلين فيلم ممكن يظهر ليه الستون زي ما شايفين هنا، في حاجه اسمها ستار هورن ستون. ستار هورن ستون، الستون اللي بيكون كاستنج. كاستنج معناها شنو؟ كاست قالب مش كده؟ بل بيكون كاستنج البلفس، يعني دي هسي الستون ده بالقالب بتاع البلفس. القالب اللي هو شنو؟ القالب القالب ما قاعد يعرف طيب فهنا الستون ماخذ الشيب بتاع شنو؟ بتاع الرينال بلفس، ده بسموه ستار كور ستون. فدي شنو دي الفايده بتاعت شنو؟ بتاعت البلين فيلم. تشوف لو في رينال ستون او اي جروس باثولوجي ظاهر لك في البلين فيلم. تاني هنا شايفين شنو؟ ده بلين فيلم برضه كي يو بي. في حاجه ظاهره هنا في ستون، وهنا كمان في ستون تاني، يعني ممكن يكون شنو مالتيبل ستون. ده الكي يو بي. وهنا في شنو؟ هذا ستون وين؟ في الرينال بلفس صح؟ في الليفت رينال بلفس اريا. دي الاوتلاينز بتاعت الكدني. لا يعني انت هنا شايف الاوتلاينز بتاعت الكدني. قادرين تشوفوها ولا انا قاعد؟ الاوتلاينز بتاعت الكدني ظاهره، عندك الستون موجود. والستون موجود شنو؟ في الكدني. فدي الفوائد بتاعت البلين ابدومينال فيلم او البري ليمينري فيلم او الكي او بي في الحاله بتاعتها. زي ما ذكرت لكم الحاجه لما تكتر الاسامي بتاعتها دلاله على شنو؟ على عظمتها صح؟ ربنا سبحانه وتعالى ورانا 99 اسم واحتفظ لنفسه بما شاء صح؟ اسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحد من خلقك أو استأثرت به في شنو؟ في علم الغيب عندك. لأنه عظيم أسماءه شنو؟ كثيرة. نحن عندنا البريليمينري فيلم عظيم في الفحوصات بتاعتنا دي، عشان كده أساميهم كثيرة صح؟ بريليمينري فيلم، بلين ابدومينال فيلم، سكاوت فيلم، ثاني بنسميه شنو؟ في 5 اسماء توموجريد. ايش؟ قلت شنو يا عبد المحمد؟ توموجرافي. ايوه توموجرافي برضه واحد من الاسامي بتاعته. توموجرافي. لعظمته العرب كانوا يعظموا شنو برضه حاجه كده مسمينها اسامي كثيره. كانت معظمه عند العرب قبل الاسلام. الاسلام جه حرمها في ايتين في الكتاب. الخمره صح؟ الخمره معظمه عند العرب صح؟ عشان كده اساميها تلقاها كثيره. ولم اشرب حميا ام تفري وانت شربتها حتى سكرتها وغير من الاسامي الثانيه. في البلين الكلام ده كله المقصود منه انه البلين ابدومينال فيلم بالنسبه لنا فيري امبورتنت، يورينا معلومات كثيره جدا جدا نذكركم لها وتذكرونا لها. اول حاجه شنو؟ الاكسبوجر فاكتورز والتكنيك والبريبريشن، ولو في باثولوجي ممكن نشوف. ممكن تكون عنده فوائد احنا شنو؟ لا نعرفها. طيب نجي للتكنيك. التكنيك بنختار طبعا الفينز اللي احنا زال نركب فيه الكانيولا. في الغالب بنختار الميديان انتيكيوبيتال فين. هنشوف له صوره لو في صوره. ونختار الكانيولا بتاعتنا. ده الفينز بتاعنا وده الميديان انتيكيوبيتال فين. ده الفين المحبب بالنسبه لنا لتركيب الكانيولا عشان ندي بيها الكونتراست ميديا. تمام؟ هنركب الكانيولا هنا ما حنجيب كتير في الموضوع ده لانه دي في الغالب بيعملوها النيرس مش كده؟
وبتدي الكونتراست بتاعك على حسب البيشنت. اذا كان ادلت بيشنت بندي 50 مل، اذا كان تشايلد بندي كم؟ على حسب الوزن. 10 كيلو 10 مل، 15 كيلو 15 مل، 12 كيلو 12 مل، وهكذا. طيب نجي للفيلمز. بعد ما اديت الكونتراست الانجكشن بولس دوز، بولس معناه نديها مره واحده 50 مل مره واحده في الادلت بيشنت. يلا نجي نصور كيف. احنا قلنا بندي كونتراست وبنصور سيريز اوف اكس رايز in timed intervals في فترات محدده بزمن محدد. طيب عندنا immediate film. اول ما اديت الكونتراست طوالي شنو؟ تشوت، تعمل اكسبوشر. بتقول تشوت هنا للاكسبوشر؟ برضه نقول لها شوت. طيب بنعمل AP of the renal area، والفيلم ده بناخده من 10 ل 14 سكند. يعني انت اديت الكونتراست طوالي تمشي الكنترول، تعمل الاكسبوشر في فتره تكون بين الانجكشن لغايه الاكسبوشر 10 ل 14 سكند. الزمن ده بسموه شنو؟ ارم تو كيدني تايم. 14 سكند ده الزمن اللي بيستغرقوا الكونتراست من الارم لغايه ما يصل شنو؟ ما يصل الكدني. في هذه اللحظه الكونتراست بيكون موجود وين؟ درستوا الهيستولوجي بتاع الكدني ولا ما درستوه؟ سمعتوا بالنفرونز؟ النفرونز جميل. فالنفرونز دي الحته اللي بيحصل فيها الفلتره بتاعت شنو؟ بتاعت البلد، صح؟ فاز ذيس تايم بيكون الكونتراست وصل الاريا دي. تمام؟ عشان كده بسموه شنو؟ نفروجرام. بيسموه نفروجرام. At this time الكونتراست بيكون موجود في النفروجرام، والنفروجرام موجوده وين؟ في الرينال برانكيولا. هسه في الصوره دي ظهرت الكدني ولا ما ظهرت؟ النفروجرام ده لما تعمل CT بيكون ظاهر بصوره اكثر من كده. فيعني اذا فهمت الاكسكريشن يوروجرافي حتفهم بعدين الCT يوروجرافي والMR يوروجرافي بصوره مظبوطه. تمام؟ النفروجرام معناها الرينال برانكيما opacified by contrast medium renal tubules. في النفرون من النفرونز حصل فلتريشن للكونتراست ومشى وين في الرينال تيوبيولز وعمل لنا اوتلايننج لكل الكدني بهذه الطريقه. فمن اول الخطوات انك انت تعمل الميديت فيلم عشان تشوف النفروجرام. لو في اي مشكله حصلت في الزيز ستيج، يعني النفروجرام حصل فيه مشكله في ديزيزز معينه معروفه بيعرفوها الراديولوجيست انه بتعمل مشكله في النفروجرام. من ضمنها الرينال ارتري ديزيز، اذا كان يعني ما داخل بلد للكدني بصوره مظبوط، معناها شنو؟ معناه ما حيصل كونتراست بصوره مظبوطه. اذا كان عندنا الرينال فين مقفول، معناه البلد برضه ما حيكون ماشي للكدني بصوره مظبوطه. اذا كان عندنا اوبستراكشن بيعمل حاجه اسمها مثلا اذا كان في ستون في اليوريتر عامل اوبستراكشن في الكدني فيعمل لنا حاجه اسمها بيرزيستنت نفروجرام. النفروجرام ده المفروض عنده زمن معين المفروض ينتهي فيه، اذا زاد من الزمن ده معناها برضه في مشكله. فالصوره دي فيري امبورتنت، مفيده جدا جدا، بتديك معلومات كثيره جدا جدا عن المشكله بتاعت الكدني. تمام؟ فده الفيرست فيلم اللي هو الاميديت فيلم، بيتعامل من 10 ل 14 سكند، يدينا حاجه اسمها النفروجرام. واضح؟ طيب بعد الاميديت فيلم بتعمل 5 مينيت فيلم، يكون عندك الزمن بتاعك مظبوط بستوب واتش. بعد 5 دقائق تعمل اكسبوشر ثاني AP of renal area. انت دار تصور الرينال ريجن to determine if excretion is symmetrical and is invaluable for assessing the need to modify the technique. يعني اذا انت محتاج تدي كونتراست زياده او تعمل اي حاجه ثانيه. فهذا الفيلم بيبدا زي ما شايفين الكونتراست يطلع من الرينال برانكيما يمشي لوين؟ يحصل اكسكريشن للكونتراست في الرينال بيلفيس. زي ما شايفين هنا بدا يظهر لنا العلاقه بتاع الرينال بيلفيس اللي شفناها في الصوره الاولى بصوره جميله وظريفه. تمام؟ جميل؟ دكتور في كتف اليوريتر هنا ما بتقدر تحكم لانه احتمال يكون لسه الكونتراست ما وصل. لسه لقدام شويه حنقدر نشوف اليوريتر.
يعني انت شفت حاجه هنا صح؟ اليوريتر الشمال يمين، الشمال ما بيشبه اليمين، فاحتمال يكون في حاجه هنا. الافيدنس بتاعك شنو؟ الدليل بتاعك على انه يكون في حاجه هنا، اذا في دايليتيشن في اليوريتر ممكن تقول فيه obstructing agent، لكن لسه early انت عشان تحكم على الحكايه دي، فانت لانك بتاخد فيلم ورا فيلم فيلم ورا فيلم، اذا الحكايه دي وصلت لك بهذه الطريقه بتوريك انه في مشكله ازيست اريا. لكن عاده ان احنا عندنا اليوريتر عنده حاجه اسمها بريستالتيك ويف صح؟ بريستالتيك موفمنت، فممكن انت تكون صورتها وفي اللحظه اللي حصل البريستالتيك موفمنت ودتك الشكل ده، فدي واحده من الحاجات اللي انت بتحطها في بالك وبتتحلى بشنو؟ بانه صوره بتتكرر. تمام؟ طيب نجي للكمبريشن. الكمبريشن باند بعد ال 5 minutes، يعني ده موضوع بتاع سؤال جميل، يعني ممكن اقول لك في الام سي كيوز او في اي مكان بالتالي احنا بنستخدم الكمبريشن باند. الكمبريشن باند بنستخدمها في هذا الزمن. Applied around the patient abdomen and balloon position midway between the anterior superior iliac spine, precisely over ureter as they cross the pelvic rim. يعني انا الشيء الغرض من الموضوع ده شنو؟ من الكمبريشن باند اوقف الفلو. يا سلام عليك، اوقف الفلو واعمل كومبريشن لليوريتر على البلفيك بريم، ده اسمه البلفيك بريم، الاريا دي اسمها البلفيك بريم، فدي بعمل كومبريشن لليوريتر على البون عشان اوقف الفلو بتاع الكونتراست، والكونتراست انتظر لي في اليوريتر واصور اليوريتر بصوره مظبوطه. طيب في حالات انا ما بستخدم فيها الكومبريشن باند، لان بعمل هاي بريشر على الابدومين عشان اعمل كومبريشن على شنو؟ على اليوريتر، خاصه اذا كان البيشنت سمين فانت محتاج مور بريشر. ففي حالات يعني انت لو عملت فيها الكومبريشن ممكن تعمل مشكله للمريض، ودي الحالات المذكوره عندنا هنا. اذا كان العيان عنده ريسنت ابدومينال سيرجري، يعني مرض من عمليه قبل 3 أو 4 يوم في الابدومين، ما ممكن تعمل له كومبريشن لانه ممكن تفتح الجرح بتاعه. واذا كان في رينال تروما، يعني مثلا حصل له رود ترافيك اكسيدنت ولا كده، ما حتعمل كومبريشن باند لانه حترجع اليورين لورا واليورين حيطلع في الابدومين. واذا كان في لارج ابدومينال ماس او اورتيك انيوريزم، واذا كان 5 minute film show already distended cases، يعني من البدايه حسيت انه في اوبستراكشن في واحد من الكيدنيز، يعني حسيت انه الكيسز ما نورمال دايليتد، فما في داعي تعمل الكومبريشن وتزيد المشكله بالنسبه للمريض. فالكومبريشن دي الحالات اللي ممكن ما تعمل فيها الكومبريشن، وكذلك في التشيلدرين ما قاعد نعمل كومبريشن في الغالب. طيب مظبوط لغايه هنا؟ 5 دقائق دكتور بنستخدم الكومبريشن باند. بعد ما اخذت ال5 دقائق فيلم طوالي تعمل شنو؟ الكومبريشن بتاعك عشان نسمع لنا اليوريتر بهذه الطريقه. نحن بعد ال5 دقائق بنعمل 15 minute فيلم. والتايمينج يا جماعه بالنسبه للتايم اوف انجكشن، يعني 15 minute فيلم ما معناها من شنو؟ من ال5 دقائق، معناها من وين؟ من التايم اوف انجكشن. يعني انت هتعمل immediate فيلم بعد 5 دقائق، ثاني بعد 10 دقائق من ال5 دقائق، لكن هي اكشوالي شنو؟ 15 minute فيلم. تمام؟ ال10 دقائق دي تكون الكومبريشن باند موجوده. الكومبريشن باند تكون موجوده، ايوه. لكن انت تكون قريب من المريض عشان اذا حصلت مشكله ما كمان الكومبريشن باند من المشاكل بتاعتها ممكن تقفل الاي في سي، الانفيريور فينا كيفا. الانفيريور فينا كيفا بتجيب البلاد من وين؟ من اللور بارت اوف ذا ابدومين، من اللور بارت اوف ذا بودي. فلو قل الفينس ريتيرن الهارت ما جاوا بلاد كثير، ممكن العيان يحصل له شوك، صح؟ ممكن يدخل في صدمه. دي برضه من الحاجات اللي انت بتفتكر لها، يعني العيان انت داير تحل له مشكلته وما داير تمرق بشنو؟ بمشكله اكبر من المشكله اللي جات بيها. فانت بتكون كلوز كونتاكت مع المريض ومتابع الحاله بتاعته، ودائما يا شباب يعني تعودوا انكم انتم تعالجوا المريض ولا ما تتعاملوا معاه از كيس. يعني دي السنه احنا مشكلتنا فقدنا الاحساس. يعني انت بكثره الشغل في المستشفى المريض ده بيبقى لك زيه زي اي شنو؟ يعني ما الا ما رحم ربي، لكن ما بيجيك الاحساس بتاع انه ده بني ادم، صح؟ تتعامل معه از حاله. فلا بد تتعامل مع المريض از بني ادم، وخاصه في المريض لما يدخل المستشفى يكون وورد عن الحاله بتاعته.
فانت لما تتعامل معه از كيس وتتونس وتلقى الناس يتونسوا ويشربوا في القهوه ويشربوا في البيبسي وما جايبين الخبر للمريض والمريض يعني فدي ما براكتس يعني اتمنى انكم انتوا اولاد صغار ما تتعودوا على الحكايه دي. كثيره في المستشفى مش كده الحكايه دي؟ ولا ما كثيره؟ انتوا هسه ما بتعجبكم انا متاكد لكن بعد شويه يمكن قلبنا يموت صح؟ فحاولوا من البدايه تتعاونوا مع المريض على اساس انه بني ادم، والمريض اذا حسست انه بني ادم المشاكل بتاعت الشكاوي والحاجات ما بتحصل والله ما بتحصل. هسه اغلب الناس مشاكلهم يعني المشكله الاساسيه بتلقاها كوميونيكيشن مع المريض. يعني ما في كوميونيكيشن مع المريض، المريض ما ساتيسفايد فطوالي بيشوف اي حاجه بيقول شنو؟ الطبيب او الفلان المعين ده غلطان. لكن انت اذا كان من البدايه عاملته از بني ادم كان عندك معه good communications يعني مشاكل وحاجات ما حتحصل اصلا يعني. بل حيدعو لك، والتوفيق اللي انت بتلاقيه في حياتك ده قد يكون بدعوة مريض الله يديك العافيه، الله يعمل لك. الحياه دي كلها حياه ما سهله يعني. طيب 15 فيلم بناخذ سوباين فول لينكس اي بي فيو لانه هنا نحن قاصدين اليوريتر. لو كان عندنا في هذه الحالة adequate distension of the pelvic calcium system with opaque urine by this time لأنه احنا عملنا الكمبريشن زي ما شايفين اليوريتر واصل لغاية وين؟ الكمبريشن باند at this level. تحت هذا الليفل ما في يوريتر ظاهر صح؟ فالغرض من الكمبريشن انه انت توقف الكونتراست ما ينزل لنا تحت ويظهر لنا كل اليوريتر. لو في مشكلة at this time ممكن تظهر. إذا حسيت أو إذا شفت اليوريترز بصورة واضحة وساتيسفايد إنه خلاص أنا كده قدرت أشوف اليوريتر إذا فيهم باثولوجي ولا ما فيهم باثولوجي، بعد ده at this time ممكن شنو؟ ممكن أفيد الكمبريشن. لكن إذا حسيت إنه لسه أنا محتاج آخذ فيلم ثاني ممكن تعمل موديفيكيشن للتكنيك وتخلي الكمبريشن باند موجودة لغاية ما تشوف أنت تعمل شنو. تمام؟ طيب كده أنا صورت اليوريتر والبلفس والرينال برانكيما. النفروجرام وراني الرينال برانكيما لو في مشكله ولا ما في مشكله وتكلمنا عن الفائده بتاعت النفروجرام. وال5 minutes فيلم وراني الرينال بلفس والابر يوريتر، والكمبريشن فيلم او ال 15 minute فيلم وراني اللينكس بتاع اليوريترز اذا فيها مشكله ولا ما فيها مشكله. اخيرا عندنا اللي هي كون فيو لليورين بلادر، ودي taken to show the bladder. If this film is satisfactory, the patient is asked to empty the urine bladder. يعني تعمل كون فيو لليورين بلادر. اليورين بلادر فيو فيها angulation ولا ما فيها angulation؟ فيها angulation. كودل ولا كودل angulation ولا كيفاليك angulation؟ كودل ليش نو؟ لا عشان ابعد شنو؟ السيمفيسيس بيوبيس من اليورين بلادر صح؟ لو جيت كيفاليك انديوليشن السيمفيسيس بيوبيس حيجي شنو؟ اوفرلابينج اليورين بلادر. اما اذا عملت كودال انديوليشن حابعد السيمفيسيس بيوبيس من اليورين بلادر زي ما ظاهر في الصوره دي، فدي تكون فيها كودال انديوليشن تقريبا 15 ديجري. طيب طيب في الصورة دي أنا جايب ميل وفيميل. واحد من الصور دي ميل بيشنت، واحدة فيميل بيشنت. في واحد يقدر يفرق؟ أيوه واحد منكم اختار واحد. فيميل اللي على اليمين والميل اللي على اليسار. طيب جميل good suggestion. طيب عرفت كيف؟ بيلبس رينج أوسع من الفيميل. جميل جميل جدا جميل جدا. يعني ملاحظة ممتازة. طيب ثاني شنو؟ شكل اليورين بلادر. شكل اليورين بلادر عامل كيف؟ أنا عارف في الميل شكله بيضاوي أو دائري. طيب السبب شنو لكن؟ الشكل هنا ظاهر إنه مختلف. عشان اليوم الرحم. جميل جدا ممتاز. أيوة الرحم بيكون عامل، الرحم اصلا بيكون قاعد فوق اليورين بلادر كده بيكون عامل كومبريشن عليها، وده البوزيشن بتاع الرحم. الرحم راقد في اليورين بلادر وبيعمل كومبريشن
عليها. عشان كده في اثناء الحمل يعني في مراحل معينه من الحمل بتلقى الفيميل بتمشي الحمام كثير تتبول كثير. ليه؟ لانه اليوترس فيه بيبي والبيبي ضاغط على اليورين بلادر واليورين بلادر ما بتتحمل يورين كثير. كل ما يتكون فيها حبه يورين البيشنت بتحس انها ماشيه الحمام عشان تفضل. تمام؟ طيب ده الكون فيو لليورين بلادر. طيب بعد ما عملت اليورين بلادر فيو الفول فيو هتعمل بوست ميكتوريشن، تخلي المريض يمشي الحمام ويفضي اليورين بلادر بتاعته وتيجي تعمل له بوست ميكتوريشن فيلم عشان تعرف شنو يا شباب؟ شوف اليوريثرا اليوريثرا لا اليوريثرا اللي احنا بنعمل لها سيلينج يوريثروجرافي او ميكتوريتنج سيستوريثروجرافي تصوير في اثناء شنو العمليه بتاعت التطور. لكن احنا هنا بيهمنا داير نعرف اليورين بلادر هل فيها مشكله ولا ما فيها مشكله. اليورين بلادر الفانكشنز بتاعتها انها تخزن اليورين وتطرده خارج البودي. في الوضع الطبيعي بعد ما العيان يمشي الحمام ويفضل اليورين بتاعه لما يجيك ثاني تصوره المفروض يكون ما في اي كونتراست في اليورين بلادر. اذا كان عنده اوبستراكشن او اليورين بلادر فانكشنز بتاعته ما مظبوطه وكده حتيجي تلقى في باقي الكونتراست لسه في اليورين بلادر. فدي الفائده بتاعت شنو؟ البوست ميكتوريشن فيلم. تمام؟ هسي مثلا في هذا المريض افتر ميكتوريشن فيلم دي الاغراض بتاعته. هذا المريض فضه ما عدا حبه كونتراست متوقع يعني لكن دي مقبوله ما فيها مشكله. الغرض من البوست ميكتوريشن فيلم assessing البلادر emptying التفضيه، فضت تمام ولا ما فضت تمام. الغرض الثاني to demonstrate return of dilated upper tract with relief of bladder pressure. يعني ودي الناس اللي بيشتغلوا على التراساوند خدوها في بالكم النقطه دي. احيانا انت تعمل الفحص اذا كان التراساوند او ميكتوريتنج او اكسكريشن يوروجرافي تحس انه الرينال بيلفيس واليوريتر دايليتد فيجيك شعور انه احتمال يكون في اوبستراكتنج ايجنت، احتمال يكون في ستون تيومر او اي حاجه عامله اوبستراكشن. لكن هو في الحقيقه ما في مشكله. الاصل المشكله انه اليورين بلادر مليانه شديد باليورين واليورين بيطلع من الرينال بيلفيس وبيمشي اليورين بلادر بيلقاها شنو مليانه فحي شنو بيقعد قبل ويحصل دايليتيشن في البلفيكاليسير سيستم. اول ما المريض يمشي الحمام ويحط اليورين خلاص ارتاح، البلفيكاليسير سيستم ارتاح، رجع للنورمال بوزيشن بتاعه خلاص اذا شنو ما في مشكله. الحكايه دي بعدين بتلاقيكم في الالتراساوند. تعمل التراساوند تلقى البلفيكاليسير سيستم ديستندد تقول خلاص. بيحصل كثير شنو مال براكتس ميس دايجنوزيس، بيقولوا البيشنت عنده مثلا يوريتريك ستون عامل اوبستراكشن وهو في الحقيقه لا في ستون ولا في حاجه. كل الشيء الحاصل انه اليورين بلادر مليانه واليورين ما قادر يصرف بعد ما المريض مشى وعمل ميكتوريشن خلاص الامور ظبطت. فدي افتكروا لها وحطوها في بالكم اذا اشتغلتوا التراساوند او اذا اشتغلتوا اكسكريشن يوروجرافي. وبيساعد في الدايجنوز الوظائف يوريتريك جنكشن كالكيولاي. مرات الوظائف يوريتريك جنكشن اليوريتر بيجي في الزيس ريجون. لما تكون اليورين بلادر مليانه مثلا في الحاله دي يكون عندك ستون صغير واليورين والوظائف يوريتريك جنكشن بوستيريور يكون بوستيريور. فلو ستون صغير ممكن مع الكونتراست يضيع ما تشوفه. لكن بعد ما المريض يفضي الكونتراست بتاعه لو في ستون صغير ممكن يظهر لك. برضه diagnosis of bladder tumor برضه زي ما شفتوا في الصوره دي اذا عندنا تيومر ممكن مع الديستندد يورين بلادر ما يظهر لنا، اما بعد ما المريض يفضي اليورين ممكن يظهر لنا. demonstrate urethral diverticulum او disease. تفضل. او عشان تعرف الريزيديوال يورين فوليوم. الريزيديوال معناه شنو المتبقي من اليورين وده ممكن بيحصل مع الناس اللي عندهم urinary tract او urethral obstruction ناس البروستات وغيره من الناس اللي بتكون عندهم مشكله في اليوريثرا. تمام؟ دي الافلام الاساسيه يا شباب. كم فيلم؟ 5 افلام مش كده؟ البوست كونتراست immediate فيلم 5 دقائق فيلم 5 minutes فيلم 15 minutes فيلم
يورينري بلادر مش كده؟ وبوست ميكتوريشن. دي الحاجات الأساسية. يعني لو عملت 5 أفلام زائد البريليمينري فيلم 6 شنو؟ 6 أفلام. 6 أفلام كده أنت تميت الاستادي بصورة بروبر. بعد ذلك في الاديشنال فيلمز يعني ما ريستريكتد على الحاجات اللي حنذكرها دي. انت وخبرتك، انت وفهمك، انت والتكنيك بتاعتك كويس، وعلى حسب الباثولوجي اللي انت داير شنو؟ داير توضح. فبنعمل posterior oblique of kidneys ureters bladder to determine whether the radiopaque shadow is in the ureter or outside. يعني لو لسه انت شاك انه في radiopaque stone في اليوريتر ولا خارج اليوريتر، ممكن تعمل الاوبليك فيو عشان تعرف الستون برا ولا جوا. والبيشن بوزيشن بيكون rotated 30 to 35 degree on right or left side depending on pathology side. يعني إذا كان عندك الباثولوجي في الرايت سايد هيكون الرايت سايد هو القريب من الفيلم، إذا كان في الليفت سايد هيكون الليفت سايد هو القريب من الفيلم. تمام؟ فهنا تعمل اوبليك فيو زي ما بيظهر هنا، فبيديك نظرة أخرى عشان تشوف الحاصل شيء. تمام؟ طيب ممكن برضه من الحاجات اللي بيشتغلوها كثير اللي هو البرون فيلم. كل الافلام بتاعتنا اللي اخذناها المره اللي فاتت هي سيوباين فيلم، لكن ممكن نعمل برون فيلم to investigate pelvic, ureteric and ureteric junction or obstruction as the heavy contrast liquid urine will more readily gravitate to the site of the obstruction. يعني اليوريتر قاعد posterior صح؟ لما تعمل البرون فيلم بتغير البوزيشن بتاع اليوريتر وممكن يديك رؤية ثانية للوضع. البرون فيلم زي ما ذكرنا برضه بيساعد displace the overlying bowel gas toward periphery، برضه بيبعد لك الباول لوبس من الاريا بتاعت الرينال pelvis ويديك رؤية بصورة أجمل. البيشنت بوزيشن لايك برون after doing 15 minute film full length and after 4 to 5 minutes عشان تدي فرصة للكونتراست ينزل في اليوريتر واليوريتر ياخذ الموضع بتاعه. وبتاخذ فول لينكس فيلم في هذا الوضع. يعني ده هيكون كم؟ 20 مينت فيلم باعتباره صح؟ 20 مينت فيلم برون. بعد ما اخذت الفيلم 15 مينت يرقد برون، ينتظر 5 دقائق وتصوره ثاني. وده على حسب. طيب من الافلام برضه امبورتنت اللي هو الديليد فيلم، وده ممكن يتعمل بعد 24 ساعة، يعني ممكن تخلي العيان يجيك ثاني يوم عشان تشوف الحاصل شنو. وده عشان تعرف السايت اوف اوبستراكشن او في بعض الحالات في حاجه اسمها بيرسيستنت نيفروجرام. النيفروجرام شفناه في الميديا فيلم عنده زمن معين المفروض شنو الكونتراست يحصل له اكسكريشن وكده. اذا كان الكدني الفانكشنز بتاعتها ما مظبوطه معناها حتحتفظ بالكونتراست بتاعها ده لفتره طويله، ممكن تلقاه ثاني يوم تلقى النيفروجرام لسه موجود. طيب بالنسبه للتشيلدرن عندهم تكنيك مختلفه. الفيلم ما في الميديا فيلم بناخذ 3 مينت 15 مينت عن بوست ميكتوريشن، لانه اصلا في الغالب ما متوقعين انه يكون في مشكله في شنو؟ في النيفروجرام وغيره من الحاجات. في الغالب التشيلدرن بيتعمل لهم عشان يشوف في كونجنتال انومالي في ستون في something like this. تمام؟ بعد ذلك ممكن تصور على حسب ما هو required. مظبوط هنا يا شباب؟ مظبوط. طيب نمشي للموديفيكيشنز اوف تكنيك. دي برضه زي ما ذكرنا لكم بتعتمد على فهمكم والتكنيك بتاعتكم والخبره بتاعتكم. ممكن تعمل a lot of modifications للتكنيك. يعني واحد من الامثله بتاعتها in case of suspicious shadows in renal area ممكن تعمل lateral film وتake inspiratory and expiratory film of renal area to demonstrate the relationship of opacities and filling defects of the renal tract. الفهم من اللاترال والفهم بتاعه معروف صح؟ ما في مشكله. انسبيراتوري واكسبيراتوري الكدني بتطلع وتنزل مع شنو؟ مع الريسبيريشن. فانت لو عندك مثلا اوباسيتي ما عارف في الكدني ولا برا الكدني واللاترال مثلا ما حلت لك المشكله او حسيت انه اللاترال ما ممكن تحل لي المشكله، ممكن تاخذ فول انسبيراتوري فيلم وبعد الفول اكسبيراتوري فيلم لو لقيت الشادو ده يعني ثابت في محله والكدني متحركه معناها شنو؟ سيمبلي برا الكدني.